وتحياتنا له، الله يطول عمره يا رب العالمين. ما عليك زود. سلمت على ربيع، خلنا نشوف اجل مقطع ربيع معكم المقطع الجاي. قرب من الشاشة يا ربيع. السلام عليكم، مساك الله بالخير يا ربيع، كيف حالك؟ عساكم طيبين، وشلونك وشلون اخوياك؟ احنا طيبين وبخير، ولا نشد الا عنكم، نتابعكم ونشوف شغلكم، ممشاكم طيب، منهجكم طيب، والله يوفقكم، وحنا حازين بالعلم الطيب فيكم دائما، وانتم فوق الهقوه ان شاء الله، والله يوفقكم طاعته ورضاه. ما شاء الله ما عليكم جود، ما عليكم جود. هذا الرجل هو ابوي الله يطول عمره. نعم. اعظم رجل راته عيني على الاطلاق. نعم. فيها بيت السفر الدغيلبي يصف ابوي فيه. اسلم. لو الكون فيه الناس والشمس والاقمار، هذا عالم الحالة وهو عالم الحالة. يلا. تحياتي له، الله يطول عمره، قدوتي دائما وابدا، الله يحفظه ويطول في عمره، وبجيه ان شاء الله بالعلوم الطيبة كلها باذن يا الله. رب يا رب، الله يطول بعمره يا رب العالمين ويخليه لك وتجيه ان شاء الله وانت ماخذ مركز يا ربيع ان شاء الله. الله يطول عمره. الله يطول عمره، وتحياتنا للوالد ربيع، عسى الله يطول عمره. سالم الشمري في صوره جاية ودي تشوفها، الله لا يهينك، الله يبقيك.